بريائه بجماله يخلق له حبيبا. كيف سيخلقه؟ كيف سيخلق هذا الحبيب؟ لذلك تجد ان الله عز وجل عندما وصف خلق النبي صلى الله عليه وسلم بالقرآن قال: وإنك لعلى خلق عظيم. وخلق النبي صلى الله عليه وسلم جزء من النبي صلى الله عليه وسلم، صفة من صفات النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا وصف الله عز وجل هذه الصفة؟ بالعظمة، والعظمة صفة من صفات الله عز وجل، أضفى هذه الصفة على خلق النبي صلى الله عليه وسلم، وخلق النبي صلى الله عليه وسلم صفة من صفات النبي صلى الله عليه وسلم. فكيف بالنبي صلى الله عليه وسلم كله؟ إذا كان خلقه عظيم فكيف به كله صلى الله تعالى عليه وسلم؟ لذلك نجد إن الأمين جبريل يقول: قلبت مشارق الأرض ومغاربها فلم أجد رجلا أفضل من محمد صلى الله عليه وسلم. كل الأرض، قلبت كل الأرض، فلم أجد رجل أفضل من محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. والله في ليلة من الليالي، وكانت الليلة في العشر الأواخر من رمضان، وكنت قبلها بليلتان قد أصبت بأذى في ساقي هذه، وكانت دملة قد ظهرت تحت ركبتي كبيرة، وكنت في حجرة وحزنت في تلك الليالي العشر الأواخر من رمضان إنني لا أستطيع أن أقوم الليل، وكنت على فراشي وكنت أتفكر في تلك اللحظة، في تلك الليلة أتفكر بحديث السيدة عائشة عندما كانت تقول: كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إذا قام ليله تورمت قدماه، وفي رواية احمرت قدماه من شدة القيام. فكنت أتفكر، أقول الإنسان إذا وقف 4 ساعات أو 5 ساعات أو وقف من الليل إلى الصباح، يعني هل تحمر قدماه فعلا أو تتورم قدماه؟ يعني كنت محتارا في هذا الحديث. وإذا بي في حال بين النائم وبين اليقظان، وإذا بي أرى حضرة النبي صلى الله تعالى عليه وسلم في تلك الحجرة واقفة يصلي مستقبل القبلة، وأنا على فراشي أنظر إلى قدمي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأراهما بأم عيني محمرتان من شدة القيام، كأن الله عز وجل أراد أن يريني أمرا بأم عيني. فنسيت مرضي ونسيت أنني لا أستطيع القيام، فقمت على الفور من فراشي ووقفت خلف ظهر النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، وتقدمت إليه وأردت أن أنظر إلى وجه النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنني خفت إن تقدمت أن أسيء الأدب وأكون أمام النبي صلى الله عليه وسلم وهو في صلاة. ووقفت عن يمين النبي صلى الله عليه وسلم وكنت أرى اللحية المباركة الشريفة، وأرى بأم عيني نورا منشعا من وجه النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، فاسترقت النظر. هل تعلمون ماذا رأيت؟ هل تدرون ماذا رأيت؟ رأيت أمرا عظيما، رأيت أمرا كبيرا، رأيت جمالا ما رأته عين. والله إنني رأيت اكتحال عيني رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأيت طرف اكتحال عين النبي صلى الله عليه وسلم، فهمت هياما شديدة فاستيقظت وإذا بي قد شفيت وكأن ألما لم يكن بي أبدا. هذا هو الحبيب صلى الله عليه وسلم. والشاعر يقول: فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، محمد أشرف العرب والعجم، محمد خير من يمشي على قدمه. هذا النبي صلى الله تعالى عليه وسلم، هذا نحن الأمة مرحومة بمحمد صلى الله عليه وسلم، لولا محمد صلى الله عليه وسلم ما رحمنا الله. وهذا قول النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنما أنا الرحمة المهداة. الله خلق هاي الرحمة وهداها للأمة المحمدية. والله هاي الأمة بغير النبي فلا تسوى فلسية. أف واحد يقول لكم والله هاي الأمة بغير النبي ما تسوى فلسية، لأن معاصي وذنوب الأمة عظيمة، ولولا إن النبي فينا لسخط علينا الله ولعذبنا الله ولأنزل الله علينا نارا من السماء تحرقنا. ولكن يقولون من أجل عين 1000 عين تكرم، بس والله من أجل عين الحبيب كل المخلوقات تكرم، من أجل عين النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه المكرم الله. لو كان المكرم مخلوقا لكان لكرمه حد، ولكن كرم الله لا حد له. الله عز وجل كرم الله عز وجل لا حد له ولا انقضاء له، فلذلك الله عز وجل يرحم جميع الخليقة
بمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم. فصلوا على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.